خوتي خواتاتي، السلام عليكم. هاني اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله باذن الله الزواقه ديال الكلوشي. انتم كتشوفوا كتجي غزاله بزاف، غنشاركها معكم. انتم كتشوفوا واخا ديال الكلوشي واقفة وغزاله بزاف. وفي فيديو اخر ان شاء الله باذن الله ما غاديش نتاخر عليكم ان شاء الله حتى ندير لكم هذا الفيديو ديال هذه ان شاء الله باذن الله نوريكم الطريقة. المهم طريقه سهلة وكتجي غزاله بزاف. ما غاديش نطول عليكم الفيديو، غنبداو على بركة الله وغنصايبوا هادي عفوا. بسم الله، توكلت على الله. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون واضح. غنطلع 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا غنسد بغرزه منزلقه، وغادي ندير غرزه الحشو هكا. غنطلعوا 8 ديال السلسلات، 1 2 3 4 5 6 7 8 8. بالنسبة للناس اللي بغاو عاوتاني يكبروها ممكن يزيدوا، بغيتو عاوتاني تنقصوها ممكن تنقصوا غير هاد السلسلة اللي درتها. الا بغيتو تكون صغيرة غادي تنقصوها. المهم عندكم الاختيار، خاص غير تعرفوا الطريقة ديال الخدمة ومن بعد ديروا ان شاء الله داكشي اللي نتوما بغيتوه. دابا غنفوت هادي وغنضرب غرزه في هادي وغنخليها في الكروشي، ندوز للثانيه، ندوز للثالثه حتى نعمرهم كاملين في الكروشي، ما كنحيدهمش حتى نكملهم كاملين، نعمرهم كاملين في الكروشي. من بعد ما عمرتهم في الكروشي كاملين بقات ليا وحده انا نعمرها صافي، كملتهم. دابا غنضربو في هاد الدويره، ناخذ منها حتى هي غرزه. ودابا غندور الخيط ديالي للكروشي وغادي نخرج 2 وندور الخيط ونخرج 2، ندور الخيط ونخرج 2 حتى نخرجهم كاملين من الكروشي. كنتمنى ان شاء الله يكون هذا الشيء واضح مزيان بالنسبة للبنات المبتدئات. صافي راني خرجتهم كاملين. دابا غنمشي هنا فين غنهز غرزه عاوتاني ونمشي لهادي نهز غرزه وهادي غرزه حتى نكملهم كاملين. وانا كنعمر في الكروشي ديالي، وانا كنعمرهم في الكروشي ديالي. كنتمنى غير يكون داكشي واضح مزيان، حيت انا بغيتكم تعلموا البنات اللي بغاو يتعلموا مني هادشي. وغادي نضربو في هاد الدويره عاوتاني الغرزه ديالها، وغادي نستمر كما درت في الاول نديرو في الثانية. كنخرج ديما 2، كندور الخيط ديالي وكنخرج 2، ندور الخيط ديالي ونخرج 2 حتى نخرجهم كاملين. حتى نخرجهم كاملين ونستمر بحال هكا. عاوتاني غنهز وحده هنا والاخرى هنا والاخرى هنا. المهم كما درت في الاول غنديرو في الثاني في الثالثة حتى نوصل داكشي اللي بغيت في العرض، داكشي اللي بغيت في العرض ديال الفراشة ديالي حتى نوصلو نفس الخدمة، نفس الخدمة اللي كندير ديما. ملي كنوصل تحت كنضرب في هاد الدويره وكنستمر بحال هكا البنات. كنخرج ديما 2، كنتمنى ان شاء الله يكون داكشي واضح مزيان. انا كنمشي غير بشوية غير باش نبين لكم الخدمة مزيان. ها هي بدات كتبان. المهم غنستمر بحال هكا حتى نكمل الاولى، ولا غادي نكمل الاولى غنوريكم كي غندير ننتقلوا للثانيه بلا ما نقطع الخيط، والخيط غادي يبقى. راني كملتها دابا. اشنو خاصني ندير باش ندير وحده ثانية في هاد الجهة بلا ما نقطع الخيط؟ غننزلو بحال هكا بغرزه منزلقه، غرزه الحشو. غننزلو بغرزه الحشو لتحت بحال هكا. صافي دابا غندير منزلقه وغادي نطلعوا 8 ديال السلسلات كما درت في هاد الاولى. 1 2 3 4 5 6 7 8، وغادي نفوت هادي ونضربوا غرزه هنا وغرزه حداها وهذه اللي حداها حتى نعمرهم كاملين في الكروشي كما درت في الاولى. انا بغيت نزيد معكم باش تفهموا مزيان، نزيد نعمر معكم باش تفهموا مزيان. مازال خاصني وحده هذه حتى نحصل على 9 ديال الغرزات، 8 مع الاخرى 9، وغادي نضربو وحده هنا وصافي. كنخرج جوج كما درت في الاولى، نفس الخدمة. نفس الخدمة اللي درت في الاولى غنديرو في الثانية. كنتمنى غير يبان داكشي مزيان، كنحاول نقرب لكم باش يبان داكشي مزيان. هانتوما كتشوفوا كنمشي غير بشوية باش يكون داكشي واضح. كنستمر بحال هكا حتى نعمرهم كاملين في الكروشيه، ما كنخرج حتى وحده حتى للنهاية. ملي كناخد الغرزه من هاد الدويره تما كنخرجهم هنا، كناخد الغرزه وتما كنخرج جوج مورا جوج حتى نكملهم كاملين، جوج مورا جوج. وكنرجعو تاني نعمر الكروشي ديالي، وكنستمر بحال هكا حتى نحصل على نفس الحجم ديال الاولى. وخليكم معايا باش نوريكم علاش كتجيني واقفة ما كتحركش، ماشي فحال دابا. راه دابا ماشي واقفة، دابا هي ماشي واقفة، ماشي فحال هادي واقفة مزيان، كنتحكم فيها كما بغيت. خليكم معايا حتى نكملوا هذه ونوريكم شنو كندير. راني كملت هذه حتى هي نفس الحجم، ودابا غننزل بغرزات الحشو كيما درت في الاولى. غننزل بغرزة الحشو. دابا شنو غندير باش تجيني واقفة؟ كناخذ هذا السلك، هذا السلك الرقيق ورطب، الرقيق ورطب، كندير فيه ما بغيت. هذا كيستعملوه الناس اللي عندهم النحلة، كيستعملوه الناس اللي عندهم النحلة. صافي كنديروها بحال هكا وكنخدمو فوق منه، كنخدمو فوق منه غرزه الحشو. غرزه الحشو. بحال هكا. كما كتشوفوا انا ملي كنوصل لقنت كندير 3 ديال المرات ديال الخدمة في ثقبه واحدة، كنخدم 3 ديال المرات في ثقبه واحدة في القنت وصافي. من بعد كندور العمل ديالي بحال هكا، كنستمر وانا كنخدم فوق السلك. وملي كنوصل عاوتاني لقنت اخرى كنخدم 3 ديال المرات في الثقبه وحده، 3 ديال المرات في الثقبه وحده، غرزه واحدة كنخدمو فيها 3 ديال المرات. ومن بعد كننزل وكنستمر بحال هكا حتى ندور ليهم السلك بجوجهم وصافي. كيجيو واقفين وغزالين بزاف. خليكم معايا نوريكم عاوتاني هاد العقيق. راني كملتها. دابا غنركبو العقيق، غنركبو العقيق ديالنا. ناخذ هاد عقيق كبير غنركبوه وغنضربو الابره ديالنا هنا هكا، وغنجر بحال هكا. ودابا غنركبو العقيق صغير، هاد المرة غنديرهم في الغوز، هاد اللون الوردي. مازال خاصني نشوف، مازال خاصني واحد، مازال نزيد واحد. نتوما كتشوفوا دابا غندورهم العقيق كبير بحال هكا وغنضرب، غندخل الابره ديالي في هذا العقيق بحال هكا، وغنزير مزيان وغنزيد ندور في هذا العقيق باش يكونوا مثبتين مزيان. صافي دابا غنثبتهم. غنثبتهم مزيان. صافي ها هي. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. المهم ملي كيكون فيها السلك بحال هكا كنتحكم فيها وندير فيها داكشي اللي بغيت. المهم اللي بغى يصغرهم يصغرهم، واللي بغى يكبرهم يكبرهم. نتوما على حسب الاختيار ديالكم. وبالنسبة لهذا الخيط غنثبتوه هنا فتحت وغنقطعوه. المهم هادشي اللي كاين، وكنتمنى ان شاء الله ينالوا اعجاب ديالكم. والى عجبكم الفيديو ما تنسونيش بالدعم ديالكم، وكنشكركم بزاف المتتبعين ديالي والمتتبعات ديالي. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش بال j'aime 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 والاشتراك والجرس باش يوصلكم كل جديد. مازال غادي نوريكم الاشكال اللي هما زوينين بزاف، وغادي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.